Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كتير أوقات منحب نقوي عضلاتنا وما منعرف كيف. هال Booty Max مكنة العصرية يلي عملت ثورة بعالم الرياضة، بتقوي لنا عضلاتنا بكل جسمنا. أول شي فيها تقوي عضلات الأرداف والقفا بنفس الوقت، بتذوب الدهون والشحوم بتتكسر، وبيصغر قياس البنطلون وبناخد الشكل الجديد الحلو لجسمنا. بالمسكات الفوقانية فينا نحرك ونمرن عضلات الكتف والإيدين. Booty Max حركاتها كتير هينة وما بتتطلب قوة وبتعطي نتيجة بوقت كتير قصير. Booty Max منضبة بهالطريقة وما بتاخد محل أبداً. فيكن تحصلوا عليها ب $46 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massage المزوده بباك فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. والباك كعبه كاوتشوك لحتى ما تسحط الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انه مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعمل لها مساج بكتير دقه. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على اثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى ثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاتره. رائعة بالشكل والأداء هال foot massager، فيكن تحصلوا عليها ب $60 بس، ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب $36 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعطل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين، وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر، بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب $32 بس. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنعوز براد مي للشرب خاصة بالصيفية. Water dispenser مزودة بمفتاحين أكيد للمي السخنة وللمي المسقعة. مصروف الكهرباء كتير قليل، وفي ميزة إنه مزود من تحت بفريزر، فينا نحط مي ونسقع ونفرز شو ما بدنا، وأكيد في خزانة تحت الفريزر تنحط فيها أغراض ال spare. فيكن تحصلوا عليه ب $115 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شي، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24 أو الاثنين ب $30 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكن وين ما كنتوا بلبنان free delivery. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخذ مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbeads، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخذناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر. وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما أنه بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. فيكن تحصلوا على Air Pillow ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شي، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24 أو الاثنين ب $30 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكن وين ما كنتوا بلبنان free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.